Batterie. لا لا، ça va، تكمل. السلام عليكم شيرات، مرحبا بكم toujours chez boutique اصبهان. ان شاء الله تكونوا لاباس وتكونوا بخير. كما وعدتكم البارح بلي غادي نبقى ندير لكم les lives باش نوري لكم جديد، surtout تاع اللي ما تنجمش تسويفينا sur la page Facebook. Donc رانا ندير لكم هاد les lives وان شاء الله تعجبكم السلعه. مرحبا بكم كاع شيرات، صحة عشاكم. J'espère que راني في وقت شباب، ما رانيش ندير لكم live في وقت شكله. اليوم بدلت الوقت، مانيش عارفه لا غادي يساعدكم هذا الوقت ولا لا. المهم، en attendant تاع اللي تتلايموا لي الشيرات، تاع اللي تطلعوا طاقونا خواتاتكم وحباباتكم وصحاباتكم، نذكركم بلي المحل متواجد بولاية وهران، Les Castors، من جهة la mairie. شوفوا الشيرات، اي وحده ما عرفتش البلاصة وين ترسل لنا message في الصفحه، نبعثوا لها la localisation تجيبها حتى للحانوت. Ça y est الشيرات، déjà رانا دايرين لكم فيديو، راه épinglé في la page، راه épinglé في la page، يجيبكم حتى للحانوت. ورانا مخلي لكم تاني le lien تاع Google Maps. ناكد لكم شيرات على le lien تاع Google Maps اللي راه épinglé تاني في la page، غير تكليكو فيه يجيبكم حتى للحانوت. ما هذيك ال GPS تاع la page apparemment ما راهش مريقل تما. لو كان ديروا بال GPS تاع la page ما هو اللي ما يوصلكمش، mais sinon تبعوا la vidéo تاع la page ولا قلت لكم le lien اللي رانا دايرينه لكم épinglé، هذاك يوصلكم حتى للحانوت. اللي بغات تعيط لنا 07 81 96 41 25، 07 81 96 41 25. شيرات، اللي راها تعيط لنا على 7 تاع الصباح و8 تاع الصباح، هذاك الوقت يكون الحانوت فيه مبلع، معناتها ما كاش اللي غادي يريبوندي عليكم في هذاك الوقت. Donc من هذيك 10:30 وروح رانا نريبوندو على كاع les appels، فوق زوج تاع les appels، même si ما نريبوندوش عليك نعاودو نعيطو لك. مرحبا بكم كاع الشيرات. فين راحو شيرات؟ طلعوا لنا هذا ال live، بارطاجوا لنا هذا ال live le maximum، الله يحفظكم، ما تبخلوش علينا بال partage. طاقوا لنا خواتاتكم صحاباتكم. قلت لكم اي وحده راها intéressée مرحبا بها. الشيرات، راني ندير لكم les caftans تاع une seule pièce، مازال ما دخلت لكمش في les caftans تاع deux pièces. الجلابه الا قدني الوقت نزيد نوريكم les modèles، الا ما قدنيش نكمل معكم شوية تاع les caftans، parce que les caftans راه عندي بزاف تاع les modèles، اللهم بارك. تما ماذا بيا نبارطاجي معكم شحال رانا جايبين. شفتنا غادي نعطيك الاخر. كاتنا جابر هبال. شكرا اختي، الله يحفظك، تحفة روعه، بارك الله فيك، شكرا. الشيرات، نزيد نذكركم باللي ال concours اللي كان كاين السيمانة اللي فاتت كملناه. اليوم درنا لكم الاعلان على اللي فازت هذا الاسبوع، بصحتها. وعاودنا لونسينا لكم concours واحد اخر اللي غادي نعاودو نديرو لكم فيه الاعلان عن الفائزه النهار الاثنين الجاي باذن الله. معناتها كل سيمانه كاينه وحده غادي تربح منكم باذن الله. رانا حنا نقلشوكم، دوموندينا منكم غير تبارطاجوا لنا هذا ال live شيت باش يتبارطاج على اوسع نطاق، باش كاع اللي راهي تحوس على caftan ولا تحوس على حاجة للعيد ولا حتى حاجة تاع اللي ديرها، par exemple هادو les caftans كيما كاينين بزاف تاع les modèles اللي نوريكم شيرات، تنجم même عروسه ديرة في التالي تاع التصديره. Par exemple من تكمل كاع تصديرتها وتبغي تقعد غير مع حباباتها وصحاباتها، de préférence دير caftan اللي يكون simple، زعما تستغليه في التصديره تاعك، تلبسيه في العيد، تخرجي فيه في كاش عرضه، عندك نفاس، عندك مناسبه، c'est-à-dire des modèles شيرات اللي شابين وتاع لي كيما نقولوا يحمروا لكم وجهكم لو كان تخرجوا بهم. مرحبا بكم كاع خواتاتنا. Donc نبداو بسم الله على بركة الله مع هذا الموديل الشيرات. انا بغيته في الغوش، انا عجبتني la couleur ال rouge بزاف بزاف شابه. الغوش غادي نقول لكم شيرات يهضر على روحه. وكما قلت لكم بلي هاد الخطرة ال noir راه tendance بزاف، c'est-à-dire غادي تولوا تتلاقوه في بزاف تاع les modèles تاع les caftans. الا ما تلاقيتوش عقيق تتلاقوه طرس تتلاقوه، المهم ال noir راه حاضر ناظر بنواظر شيرات. والله سلعه روعه. جود براء، الله يحفظك اختي، بارك الله فيك، شكرا. Donc الشيرات الموديل قاعدين نبريزونتي لهم هذا الموديل ومن بعد نبدلو. شيرات هذا الموديل كما راكم تشوفوا فيه الطرز وفيه en même temps ال perlage كما راكم تشوفوا، c'est-à-dire جاي موديل اللي جاي chargé. دور لهم في الظهر، شوفوا ثاني في الظهر فيه هذه الخدمة هكا، شوفوا شيرات هذه الخدمة تاع الظهر. تبان. راهي تبان واه. فيه في les manches ثاني، دوري كيما راكي، وفيه في les manches كيما راكم تشوفوا شيرات. Les manches تاعه جايين طوال، هذا يساعد même وحده تاع اللي تكون دايرة، تاع اللي تكون دايرة حجاب، تاع اللي تقول لك انا نبغي حاجة مستوره، ما تقعديش تخمي ديري تحته. معناتها les manches تاعه طوال، وال tissu تاعه في ال crêpe، ال crêpe هذاك الشباب هذاك ثقيل. الثقيل، ماشي كريب هذاك تاع اللي تجمعي به يتفدق ولا يطرطق لك. تعرفونا بلي نجيب لكم حاجة شابه شيرات ولا ما نجيبوش. فيه العقيدات كيما راكم تشوفوا من الفوق حتى لتحت، وكما قلت لكم بلي راهم les colis هادو راهم très tendance، تما راهم disponibles عندنا. ودوك نزيدو نوريكم ثاني واحد les modèles راهم عندنا تاع les colliers اللي راها intéressée. وقلت لكم باللي نخدموا les colliers même sur commande، c'est-à-dire يكون عندك قفطان ولا بلوزة ولا عندك كاش موديل راكي تحوسي تخدمي la parure، نخدموا لك، ما كاش مشكل. دوك تبدل لكم الموديل شيرات. نعاود نولي شيرات بالنسبة اللي راهي داخله معنا جديدة ولا اللي ما على بالهاش شنو الشروط باش تشارك في المسابقة هذه تاع التنقيط. الحاجة الاولى اللي نقولها لكم وراني نعاودها لكم باللي هذه المسابقة شيرات الفيسبوك هو اللي يدير شكون اللي ربحت. ديري هذاك ال noir، معناتها ماشي حنا اللي نربحوكم وماشي حنا اللي نخسروكم، حنا ما عندناش la main باش نطلعوا وحده ولا باش نهودوا وحده. الا كان تما انت خدمتك هي اللي طلعك. كيش غادي ديري باش تربحي؟ يخص تكون عندك بزاف تاع les partages، يكونوا عندك les commentaires، ويكونوا عندك les j'aime، و bien sûr الشرط الاساسي انك تكوني abonnée في la page. Ça y est خواتاتنا، تكوني abonnée في la page باش هكا الفيسبوك يبدا ينقط لك. تما انت لو كان تبارطاجي يعطيك نقاط، ديري les commentaires يعطيك نقاط، ديري les j'aime يعطيك نقاط، حتى يجي ال week-end وعليها ويطلع لنا شكون اللي عندها بزاف تاع les points، وهذيك هي اللي تكون ربحت. Donc شيرات كاين ثاني هذا الموديل الرائع، هذا الموديل التحفة اللي شي غادي نقول لكم عليه، ما نعيا نهضر شيرات يوصف روحه. ما que ce soit la couleur ولا les couleurs اللي راهم مدخلينهم مع ال noir، موديل بزاف شباب شيرات، بزاف شباب وبزاف tendance. يا درا عطونا رايكم على هذا الموديل شيرات. شوفوا معمر في les manches، معمر في من عند الصدر الوسط، معمر sur les côtés لتحتا. المهم خدمة تاعها شابه بزاف شيرات، طرز و perlage، معناتها تبغي الطرز كاين، تبغي ال perlage كاين. تما هذا القفطان جاي deux en un. يا درا شيرات الموديل كي داير. شوفوا الطرز ثاني على les côtés، شوفوا العقيدات، العقيدات كي شغل يليق يكونوا في les caftans. العقيدة ثاني هنايا في الوسط. قفطان مخمل. يا درا les manches شيرات، les manches دايرينهم ماشي طوال، علاه؟ باش الا كان درتي bracelet، الا كان درتي هكا ساعة ولا حاجه، الله الله تبان، و en même temps ماشي قصار. معناتها هذا الموديل تلبسه حتى وحده تكون متحجبه، موديل مستور. راني نوفر لكم les modèles تاع اللي تلبسوا على الجهتين تاع وين تكوني تلبسيهم. يا درا الشيرات عطانا رايكم في هاد les modèles اللي رانا نوريكم. والطرز تاعها جاي شباب. Bon انا ما قدنيش الوقت شيرات باش نحداه لكم، بغيت نبروفيتي parce que هذه السلعة مازال ما طلعناهاش للحانوت، donc قلت نوريها لكم ومن بعد نعاودو تتلاقوها مستيكيا bien sûr كيما les modèles تاع موالف. هذا ماشي محدد، هذا ماشي محدد. شوفوا كي راهي بان، يا imaginez نزيدو نحدوه كيفاش يولي. Même الخدمة تاع الطرز الشيرات ماشي ديك الخدمة المكمشه، c'est-à-dire الورده مطروزه normal والخدمة جاية عريضة. يا درا الشيرات عطونا رايكم على هذا الموديل. هذا تلبسيه في عيد، تلبسيه في كاش عرضه، قلت لكم même للعرايس ديريه في التالي تاع التقصيره تاعك، ولا par exemple هكا في la fin تاع السواغي ديريه، جاي موديل شباب و pratique تاع اللي تنجمي تبوجي به. تفننوا، قلت لكم تفننوا، تما الشيرات معايا في هذه القطعة. ان شاء الله تكون عجبتكم. نسرين نهار جيت عندك عجبتيني ما شاء الله، كانوا عندنا صوالح انا وراجلي وقال لي كي شفتك طولتي عرفت بلي عجباتك الدعوة وصوالحك بزاف شابين. الله يحفظك اختي ومرحبا بك في اي وقت. الحانوت موديل واحد اخر عاودي ولي وما كاش مشكل، وهدي لهم موديل واحد اخر ثاني. الله يبارك عليها العرض، على الاقل الواحد يشوف القفطان على الحقيقة. هذه هي الشيرات. انا ما ندير لكمش les photos تاع les modèles اللي انا يوصلوهم لي ولا تاع السلعة تاع قبل ما انا نجيبها. انا نجيب لكم الحاجة اللي راهي حاضره عندي، c'est-à-dire ندير لكم des photos réelles، que ce soit la photo ولا la vidéo ولا ال live، كلشي تشوفيه بال réel. ما ندير لك فيلتر، ما ندير لك حاجة ما والو، كيما تشوفيها في la photo تلقيها، ولا بالك تلقيها خير من اللي شفتيها. بصح هذيك باش تلاقيها اقل من اللي شفتيها هذه حاجة impossible، كاع ما يمكنش باش تكون impossible، ما يمكنش. شي طلعونا هذا ال live، ما تخلوش يهود، الله يحفظكم. حزامه noir كاينه وحده تاع الغوش وكاينه تاع هذيك. سي ديريه في ال centre باش نبدو لهم même ال rouge يشوفوه. شيرات غادي ندير لكم درك واحد الموديل، هذا الموديل هما يقولوا له تاع دنيا بطمه، صح؟ اللي تبعوها، اللي يعجبوهم les modèles اللي تلبسهم. خصنا بداية القيمه. اختي ما تتقلقيش، ما تتقلقيش، راني مقلشتكم هذه الخطره، راني جبت لكم les caftans، جلابه، البداية تاع القيمه، راني مقلشتكم، كلشي كاين باذن الله، كلشي تتلاقوه عندنا. شيرات la couleur وال modèle و ça y est، اليكم الكلمه. فهنايا غادي كما قال لكم حافظ الدراجي ساسكت لبرهه. ايا ونخلي لكم التعليق. يا درا هذا الموديل كي داير الشيرات، هذا الموديل تاع البروش كما يقولوا له هما، ولا كما مسميناه الموديل تاع دنيا بطمه. من الفوق حتى لتحت. من الفوق حتى لتحت بال perlage، وفيه هذوك les broches شيرات كما راكم تشوفوا بالحزامه بال perlage. وكما قلت لكم باللي ال noir راه très à la mode هاد الخطره، راه داخل بكل قوه. ولا ما تقديش تنوضي؟ شاوري نجيب لك الغوش. لا لا، c'est قعدي قعدي تكون جيب. هذا الشيرات راه كاينه فيه هاد la couleur، عندي فيه الغوج، سلعه تهبل، الله يحفظك، شكرا اختي. ما شاء الله شحال concernant les prix شيرات، اي حاجة تعجبكم ديروا لها capture وبعثوا لنا في la page، ما كاش كاع مشكل، مرحبا بكم. ما راناش نوصلوا les prix على جال ال signal، حنا هكا هو يا ربي نسلكو ونوريكم les modèles تاعنا. شيرات هذا وفرت لكم زوج تاع les couleurs، وفرت لكم في هذاك ال vert royal، وفرت لكم في هذا البوردو. يا البوردو تاني كي داير، يا درا البوردو تاعه ثاني كي داير. شوفوا الخدمة فيه في الكتاف، ومن الكتاف مهوده حتى للتحت، وال perlage اللي فيه حاجة حره شيرات. واو شابه هذه الخدمة. اختي قلت لكم بلي نقلشكم، يليق نقلشكم، ضروري نقلشكم. انا نقلشكم بجديد، نتوما قلشونا ب partage، طاقونا صحاباتكم خواتاتكم، راكم عارفين شي تاعنا. فضلا وليس امرا، طلعونا شوية ال moral مع شوية تاع les commentaires شابين هكا باش نامنوا رواحنا. هي اللي بغيت دير capture. هيا شي اللي باغية دير capture دير، مادام يمسك ما روحي. راه عندي واحد les photos راني نهدد لها بهم المستقبل، تعرفوا راني نتلاقاو واحد les captures ترسلوهم لي، راني نهددها بهم، نهددها. هيا على بهذا دوك راني نقول لكم ديروا capture باش تحكموا لها هكا زعما pose مستيكيه. هايل هايل، يعطيكم الصحة فاطمة، الله يحفظك اختي بالطبع والشان. ما شكرا اختي، بارك الله فيك. جود قالت لك top، جابر قالت لك يا بلو، صحيتي اختي. ازميرالدا زاد، وعليكم السلام ورحمة الله، كي راكي اختي؟ عاش من شافك. يا درا الشيرات، يا درا les modèles. المهم قلت لكم ثقيل بالحمل اختي اللي راكي رافداها قطعه فنية، يقول لك ترفديها ثقيلة ثقيلة ترفديها وتزاير عليها. شوفي الجلابات ما راهمش قدامي، ماهمش مجبودين la vérité، parce que الدعوة راها vraiment مكركبه عندي، مانيش باين ندور لك تشوفي الجهة الاخرى شراه فيها. ما وراء الكواليس، ما وراء الكواليس غير ما كان لا تشوفيه. بصح شنو انا نزيد ندير لكم les lives كاع ما تقلقوش شي. نبدل. واه ماذا بك ديري لنا موديل واحد اخر، ديري لنا هاد ال orange. كيما تبغي عمري، كيما تبغي. ديري لنا ال orange. سلام هاويجيك، مرحبا اختي مرحبا. ما شاء الله قمة السولة، الله يحفظك اختي، شكرا. طب شابين يهبلوا تحفة. بالنسبة لي الشيشيات ديروا capture وبعثوا لنا في la page، parce que يسينالو حنا على جال هادي ما راناش نجمو نديكلارو les prix، donc سمحوا لنا الشيرات، ماذا بينا ما نغبنوكمش، بصح شوالا رانا عاطيكم من وقتنا الشيرات. اللي عجبتها اي حاجة دير لها capture، رانا نجاوبوكم. رانا نجاوبوك شغل ما تفوتيش 12 ساعة بلا ما يكون ال message تاعك ماشي مجاوبين عليه. صاي خواتاتي، اللي بغات كاش حاجة ثاني تعيط في التليفون مرحبا بها، 07 81 96 41 25. ها واه راه épinglé déjà، ماني غير نقول فيه. donc مرحبا بكم كاع الشيرات. يا درا la couleur j'adore. اللي كانت تحوس على ال orange تاع البارح اللي درتها لكم في ال live وكمل، وكانت تقول لي خاصني حاجة تشبه له، شيرات تنتنا يا درا هذا الموديل، يا درا يقولوا لما هذا ال orange بالك كي شغل هذاك تاع البارح جاي plus simple par rapport لهذا، mais هذا تاع اليوم شيرات بصراحة ما عندي ما نقول لكم عليه، ما عندي ما نهضر عليه. حنا ثاني باش تعيطي لنا دروك ورانا منال كوبيت وغادي راني خايفة ال live يبقى يتبهل. دزي شوية شوفوا الشيرات، يا درا خدمة في الظهر كي دايرة، يا درا يا درا يا درا خدمة في الظهر. هذا جاي مشارجي في الظهر، هذا كيما ال vert اللي درته لكم البارح. البارح. انا كنت حاسبه بلي عندي فيه غير هذيك la pièce، وتلاقيت هذا ال orange ثاني. عندكم شحال البارح ثاني هبال تاع البارح. ال vert تاع البارح ثاني هبال. تما ال vert هذاك اللي ما تبغيش حاجة orange، و bien sûr كاين ثاني اللي تقول لك راني باغي نبدل la couleur، ça y est les couleurs كاع لبستهم، خاصني حاجة واو، خاصني حاجة خدمة كي نخرج على l'ordinaire وكاع. donc رانا نجيبوكم الجديد، نقلشوكم l'essentiel. الشيت ياضر متحوف طرز في les manches. هذا ماشي يبان كيما في في الكاميرا. الظهر، في les côtés، العقيدات من الفوق حتى للتحت. شنو نزيدكم شيرات؟ شنو نزيدكم على هذا الموديل هذا؟ شوفوا، بغيت ديريه عيد، بغيت تعرسي بيه، عندك des occasions باغي تحضريهم بيه. عباكم بلي pas forcément حتى ديري حاجة trop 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 chargée باش تباني واو. des fois كاين واحد الصوالح يكونوا rythme اللي زعما بالك انت كاين تقول لك لا، انا كون عرست نبغي ندير حاجة deux pièces، نبغي ندير حاجة plus chargée منها. بصح كاينين واحد القطع شيات تاع لي vraiment هبال. سلعتكم سلعه تتكلم والعدو يتألم. حي عليا، هذا هاشتاج جديد، هذا هاشتاج جديد، هذا épinglez لي، épinglez لي. طيب épinglé ته. هذا شبه تاع بهر. بضاعة في القمة، الله يحفظك اختي، شكرا. شيرات والله ça me fait plaisir، وان شاء الله يعجبوكم les modèles اللي رانا نسيو نوفروهم لكم، parce que زعما خيرتهم لكم هكا بواحد العنايه، كيما ثاني قالت لي وحده، قالت لي جيبي لنا من كل بستان زهره. donc شا هذه هي، جبت لكم من كل بستان زهره. ايوا قعدت نفوت في هذاك الشوك باش نخير لكم هكا غوزات شابين وكاعكم فاهمين، ما يقلشكم. علاه ما جبتيش هذا البارح؟ هذا parce que كان مودر، هذا اصلا ما كانش على بالي بلي كاين هذا، وراني نشوف فيه انا بروحي خلعت كي تلاقيته. تامنوا الشيرات، tellement راهي كاينه سلعه وراهي مخلطه وراهي ماشي باينه، شغل انا déjà راني ناسيه اش راهي كاينه سلعه. على بها شغل دروك راني باغي ندير ال live باش نبدا نفوت موديل مع موديل هكا يبان لكم. هذا حزام تاع جايب الفيق، راهي هي ما نبدلي هذاك ال collier اللي كي دايرة، ديري لنا واحد اخر، جيبي معاك هذوك les colliers يا حمبوتي يصدق عليك باش نوريهم لهم. اختي من فضلك المسابقة كاين توصيل الولايات؟ واه اختي كاين توصيل، نبعث لكم معايا ليدي. ذوقك ما كاش كيفاش، حي عليا. oui، اليوم ما نرقدش، اليوم رانا retard على بالكم، غادي نطول باش يجيني النعاس. لقيتيها؟ لا، les colliers اللي راهم عندك تما جيبيهم نوريهم لهم، parce que قلت لهم بلي راهم عندنا des modèles اللي بغات دير la commande اللي عروسه ولا pas forcément يداروا غير مع les caftans. عندنا واحد les modèles تنجمي même ديريهم مع بلايز، parce que دروك البلوزة كاين اللي ماهمش يديروا معاها الذهب، راهم يديروا معاها des parures. بالك لو ماركيتو هاد الحاجة شيرات. donc غادي نوريكم واحد les modèles، و même si نتوما يكون عندكم موديل الشيرات نخدموه لكم، ما كانش كاع مشكل. تبغي ديري معاه التاج تاعه، تبغي ديري معاه les boucles، تبغي ديري معاه ال bracelet، تبغي ديري غير ال collier وحده، المهم كيف ما تبغي، c'est sur commande. وتخدم لكم كلشي في الحر الشيرات. هاد الحبة تاني شيرات، هادي تاع اللي تقول لك انا نبغي حاجة rythme، مانيش باغي حاجة مشارجه، راني باغي حاجة تاع عيد، ماشي حاجة تاع اللي نلبسها من بعد، حاجة تاع عيد ولا كان خرجت هكا نروح لكاش occasion ولا نلبسها غير حاجة خفوفي. donc شيرات تعرفوني بلي ما ننساكمش، نجيب لكم يا درا هاد الحبة الشيرات. la couleur مانيش عارفه الا هي تبان ولا لا، ماشي orange، هذا جاي هذاك الغوج تاع دم الغزال كيما يقولوا له هما، واحد الغوج ماشي هذاك الاحمر تاع لي جي foncé، بصح شوالا يقولوا له هما دم الغزال، يجي واحد الغوج رايح لل orange. هذه واحد la couleur اللي ما نتلاقوهاش بزاف في les caftans، مانيش عارفه ما مازال ما راهمش يحطوها بزاف، mais des fois كي تلاقوها في واحد الموديل جاي هبال. la couleur تاعها ماهيش تبان غاية في la couleur ماهيش تبان غاية في ال live، كي شغل الكاميرا يتبان plus clair alors que هو شوية foncé. علاش راه يبان la couleur تاعها شابه لا هي في الكاميرا؟ ايوا voilà، tout simplement la couleur شابه، علاش راه يبان لكم ولا brillance ثاني ما عادش تبان. المهم راه مخدوم بال vert، هذاك ال vert royal. ايا imaginez تو شيلات هذيك la couleur تاع دم الغزال مع ال vert royal، la couleur تهبل ما شاء الله، الله يحفظك اختي. كلكم شيلات انا ن différencier كم هذا الموديل شيلات عندي فيه même في ال blanc cassé، كاش عروسه خاصها par exemple caftan تلبسه من بعد في الصباحية تاع عرسها وكاع، خاصها حاجة في ال blanc هكا blanc cassé ولا. donc راه عندنا les modèles، ما رانيش نسيتكم العرايس. المهم انا ما ننسى حتى واحد، انا كاع نقلشكم. كاع تلبسوا كاع. عندك ان شاء الله، ان شاء الله، ان شاء الله. مرحبا بكم كاع الشيلات. لا انا ما تعيدوش من عندي والله خواتاتي، مرحبا بكم. شونا شيلات la couleur تاع ال collier اللي هي دايرته والحزامه والسفيفه اللي راهم خادمينها مع العقيدات، يا درك راهي طايحة. هذا ما تقولي لي لا نزيد معاه حاجة هكا، ما ديري معاه لا سلسلة واحدة اخرى تاع ذهب لا والو، وحده هكا اختي يبان، خلي له le charme تاعه يبان. les prix اختي ما نقولهمش parce que signalé لي la page، donc عجبتك اي حاجة ديري لها capture ومرحبا بك. راني من الصباح نقول لكم بلي راهم يسينيالو لي la page شيرات، انا ماذا بيا نقص على روحنا الخدمة ونقص عليكم نتوما، بصح عطوك الله غالب. كاينين بزاف اعداء النجاح تاع لي لاهيين ما عندهمش حاجة يديروها في حياتهم sauf que يروحوا يسينيالو les pages، donc ما هاد les parasites ما عندناش كيفاش نديرو لهم. على جال هادي حنا رانا نسيو نورو لكم البضاعة، وانتم اي حاجة تعجبكم خواتاتي ديروا لها capture ومرحبا. نيما شتا يتنزه شلو عينينا، ها ايوا هذه هي قال لك نيما شتا يتنزه. والله مرحبا بكم كاع خواتاتي، انا toujours نقول لكم pas forcément كاع اللي يجي عندنا يشري، مرحبا بكم في اي وقت. الحانوت راه كما قال لك الحانوت يلمونا يجمعونا. ان شاء الله كاع نعيدو من عندك والله غير يهبلوا. الله يحفظك اختي، مرحبا بك لوز، شكرا. اختي نبغيك تتميزي، نبغيك اختي كي تلبسي حاجة اوما يقولوا لك جاتك شابه، يقولوا لك بصحتك، يقولوا لك من شريتيها، ولا ما قالوا لكش عارفين بلي راهم محرحرين منك. زعما ماشي كيما يقولوا لك تحسبي بلي راكي لابسه حاجة ماشي شابه، هذه impossible. مرحبا بك الجنة ان شاء الله يا ربي. انا وانتم الشيرات. لقيتي ال vert تاعها؟ كاين واحد ال vert تشبه لهاد ال caftan، شفتيها؟ راني ندير فيها باش نوريهم لهم. شيرات هذا ال caftan سبحان الله راه عندي واحد l'ensemble على حسابه، هذا وين شافته بعدا راه يدير لكم فيه باش توريه لكم. يا ماما تخلصي عليها. شيرات un maximum de partage، الله يحفظكم بارطاجوا هذا ال live على اوسع نطاق فضلا وليس امرا، باش اللي خاصها caftan تشوف، pas forcément تشري، على الاقل تدي une idée تعرف شراه يدور شراه ماشي يدور. سلعتك وحدها عندك ذوق مميز، الله يحفظك اختي، شكرا شكرا جزيلا. انا نبغي لكم شغل، انا نجيب لكم حاجة على حساب تاع شغل كيما قلت على حساب le goût تاعي، صديق باش كي نقول لكم بلي شيرات هذه شابه هذه تعجبني، ما نكونش نكذب عليكم parce que ما نبغيش نكذب في صوالحي. هذه كي بغيت نبدا عطاوني واحد النصيحة الشيرات، قالوا لي الا بغيتي تنجحي في ال domaine تاعك كاينين غير زوج صوالح نصحوني بيهم، هذه اي واحد راه باغي يديرهم، هذه نصيحة انا نصحوني بها وراني باغي نبارطاجيها. اي وحده راه عندها كيما نقولوا راهي باغية تبدا projet ولا عندها حاجة في حياتها ولا، سمعوا واش قالوا لي الشيرات. قالوا لي ما تحلفيش وما تكذبيش، زوج صوالح ماشي صعبين نجمو كاع نديروهم، ما نحلفوش وما نكذبوش tout simplement. هذه هي، اللي عجبه عجبه، اللي ما عجبهش ما عجبهش، اللي امن امن، اللي ما امنش ما امنش، parce que ارضاء الناس غاية لا تدرك. هذه حاجة زعما اللي يكونوا متيقنين منها، معناتها الا كانت عندك سلعه غادي toujours تتلاقي هذوك تاع اللي يقول لك غالية، toujours تتلاقي هذوك اللي منا، المهم toujours في اي domaine كاين اللي ما يعجبهش الحال. donc الشيرات ها هو الموديل اللي كنت نقول لكم عليه، شوفوا كيفاش راهي خادمه، كيفاش راهي خادمه لكم ال bracelet. قاعد تشوفوا نقفل لها ال bracelet باش تشوفوا كيفاش راهي جاية. السلسلة حبيتها طالع. انا نجيب لكم صوالح ماشي شابين، نجيب لهم غير الطوب انايا. لا شغل la couleur تاع العقيدات لصقت غاية مع تفاري ماهوش بويا حكمو. علاش بشوية شوفي عندكم حصل الشيرات، بغيت نقفل لها. حبيت هاد العفسة استغلي نافيت. قلت لك كاين اللي تحلف قاعد بالطاسيله تاعها. واه اختي ماشي بالطاسيله يحلف. المهم تشري قول لها تحلف بالشيله بالطاسيله. هاي ما بغاليش. ما عليش جيبي نوريها لهم. شيرات نرفاني ما بغاش يقفل، المهم صافي غادي نضيع لكم الوقت لو كان نبقى ندابز انا وياه. donc شوفوا les boucles تاعها كيفاش جايين الشيرات، يا درا كي شغل المنقوش تاع النجود تاع بكري. هذا خواتاتي les charmes تاعها كاع ما يروحش، ما تعيا تخرج غرازيلا ما يعياو يخرجوا les jaguars، ما يعياو يخرجوا les papillons. بصح هذا المنقوش انا بعدا وحده من الناس j'adore. هذا ال bracelet تاعه ثاني جاي هكا مضفور، تخيلوه. تخيلوا كيما قلت لكم. لا شباب ولا ان شاء الله تجارة مربوحه ان شاء الله يا ربي. ان شاء الله اي واحد راه في قلبه شي حاجه، والله الشيلات زعما courage، وما عليكم غير بهذيك النصيحة اللي نصحوني بها، نصحتكم بها في سبيل الله. وكاين ثاني هاد العفسة الشيلات، هذه ثاني راهي très tendance، اللي تخرج لك مع جلاب، مع caftan، وتخرج لك مع بلوزة ثاني، تنجموا ديروها مع بلوزه. يا درا الشيلات هاد العفسة كي دايرة، même تبغوا تخدموا جبين par exemple، كاين جبناوات ثاني راهم يديروهم assorti مع هاد les modèles، ثاني تخدم لكم، ما كانش مشكل. تما قلت لكم الشيلات هادو les modèles راهم ينخدموا sur commande. ça y est، ايا زعما شغل الشيلات اللي غادي تدي هاد ال caftan، ماذا بك كملي له les accessoires تاوعه، parce que باش ما تقوليش تخمي من بعد ما تبحرلكش، ça y est تلاقي، parce que غادي كيشوفوك دايرة كلشي مع بعض، غادي تبان بلي راكي شاريه كلشي مع بعض. فيه كاع les couleurs، شغل هذا اللي راهي دايرته ال collier مع المنقوش، نخدموا لكم كاع les couleurs شيرات، اي couleur تبغوها كاينه. الله يبارك ما شاء الله، السلعة top. تعيشي ما تنسايش في الجلابه حبيبه، ما رانيش ناسياتك، justement رانا دايرين واحد les modèles ودرت ال live تاع البارح ثاني، دخلي ضربي طله، كاش حاجة قولي لي. زيديني هذوك les modèles الاخرين. وين هم؟ تاع ال collier هذا، داك الزاوج اللي كيفه. تاع شدي. هادشي. تاع des commandes لتونس pour le moment لا اختي، بصح باذن الله على ايامات ان شاء الله نريقلوا هذا الامر. والله غير صح يجي معها روعه. راني نقول لك زعما ما تقعديش تخمي كاع، même خير ملي تروحوا تشرو دوك صوالح تاع ال plaqué الشيرات، زعما ديري حاجة كيما هكا c'est plus classe، و même ال plaqué des fois اختي ترشي عليه غير شوية تاع parfum ça y est راح، donc ديري هادو ça y est راكي كاملة مكموله. ديري يا هادو يا الذهب. واه كيما قالت لك، يا هادو يا الذهب، ça y est ما كثروش. هادو خليهم عندك. انا بعدا je préfère هادو ولا plaqué، franchement شيرات يا ندير هادو كيما قالت لك، يا ديري حاجة تاع ذهب direct. grande taille كاين les grandes tailles على حساب les modèles ثاني شيرات. زيدين les boucles. شيرات هذا الموديل كيما ال collier تاعه جاي كيما اللي راهي دايراته، هذا جاي cassis، هذا يندار مع بزاف تاع les caftans، parce que la plupart تتلاقوا، parce que تتلاقوا هاد les modèles في بزاف تاع تتلاقوها في بزاف تاع les caftans. وهما les boucles تاوعه شوفوا جايين كبار وطوال، معناتها ما لكم هذوك النص كيما راهي دايرته، شوفوا شحال يجي معمر الودن، يجي باين يا درا الشيرات، يجي باين تنتنا. زيدي قربي شوية. ها ايوا يا درا الشيرات، يا درا يا درا شباب بزاف. المهم انا قديرك قلت لكم هذا وما ديريش حاجة تاع plaqué. وها ولا le bracelet، وها ولا le bracelet تاعه ثاني جاي في ال simple. غير من تحت هكذا، حاجة simple و classe. شفتي شوف. المهم شي هاد الحاجات اللي ما تندموش عليها، وخدمت لكم كلشي بالحر، c'est-à-dire ما يكحالوش. هاد la brillance تاع اللي راهي هنايا في الكريستال ما تكحالش، parce que خدمت لكم بكريستال حر. حتى هادو les boucles normalement راهي شاريه هذيك la qualité تاع لي صافي تبغي، هي c'est vrai الا غلها استحفيت، بصح الشواله زعما ما تكحالش، ماشي ديريها تتلاقيها كحالت لك في رقبتك ولا في ودنك. عجبوني هاد الاخرين شابين. وكاين ثاني هاد اللقطة شيلات هادي زعما par exemple مع منسوج، الشيلات اللي عندها هذاك المنسوج اللي جاي doré ولا اللي جاي marron. اختي هذا راه كيلصق لك معاه هذا le bracelet تاعه. واو يا سلام يا سلام. شوفوا هذا ثاني بزاف شباب، شوفوا les boucles هنايا غيتم الاناقة اخواتاتي، البساطة في قال لك الاناقة في البساطة. درت لهم les boucles غيتم الصغيرين، بصح الا كان بغيتي par exemple هاد la couleur في هاد les ولا هاد les boucles بغيتيهم في الاخرين تخدم لك، pas زعما pas forcément تبعي غير هذاك الاخر، انت شاو ما بغيتي تخدم لكم الشيرات الموديل اللي تبغوه تخدمه لكم. عندكم كيفاش يجي مشارجي في الرقبة، كيفاش يجي باين. هذا قلت لكم شيرات مع منسوج جي بزاف شباب، كاينين بزاف تاع les modèles، ما كاينينش غير هادو. هادو وريناهم، هادو ورينا لكم. انا je préfère الاخرين نزيد نديرهم لكم كيما نقولوا، نديرهم لكم porté مع les caftans باش تزيدوا تدو une idée هكا، على الاقل ما تقعديش تخمي في غادي شريتي قفطان وخاصني les accessoires تاوعه، الا قام بالقفطان ب les accessoires تدي كلشي، تروحي كاملة ومكموله. اختي زيدي خدمي غير la coiffure، حنا غير شعرك والمكياج ما جاتناش ثاني نزيدو نديرو لك نجيبوك. راه ça c'est vrai ما تحصيش. اصفهان بيوتي ولا ما تعرفوش ديري. شحال سعر القفطان؟ قولي لنا السعر. شوفوا خواتاتي قلت لكم ديروا capture لاي حاجة وبعثونا، مرحبا بكم. donc شيرات رانا وصلنا للتالي. parce que les modèles الاخرين راهم مدفونين مساكين. قلت لكم مازال كاين جديد باذن الله، وراني كل خطره نزيد نوري لكم جديد. Donc restez branchés في la page، numéro تاع التليفون راه épinglé. اللي بغات l'adresse، اللي بغات اي حاجه، تبعت في la page ولا تعيط في التليفون، مرحبا بها. بارطاجونا هاد ال live le maximum الشيرات، ونذكركم اللي هذا راهي داخله ال live ولا بلي راه كاين concours تاع التنقيط، معناتها تنجموا كاع تشاركوا فيه، وهضرنا على الشروط. وغادي نخلي لكم هاد ال live enregistré باش هكا اللي ما لحقتش ولا اللي ما شافتش ولا تعاود تتفرجح. ومرحبا بكم الشيرات، تهلاو لي في روحتكم وتصبحوا بخير.